دونك اذا لي سويت دو كوش او فتره ما بعد الولاده كتبدا مباشره بعد الولاده في 24 ساعه الاولى، ثم حتى من بعد 40 يوم حتى العامين. في هاد العامين اللي من بعد الولاده كلها كيكون واحد التغيرات اللي كتجعل المراه ترجع للحاله الصحيه ديالها اللي كانت فيها قبل الولاده. ما هي المشاكل اللي يمكن، شنو هي المشاكل اللي يمكن للمراه تصادفها؟ كيف كنعرفوا فتره ما بعد الولاده او لي سويت دو كوش peuvent avoir plusieurs complications. يمكن يكون واحد الاعراض جانبيه متعدده. اولا عندنا السيلان او ليموراجي دي سويت دو كوش. هاد ليموراجي يمكن لها تظهر مباشره من بعد الولاده، وهنا الطاقم الطبي تيكون عارف هاد الحالات وكتكون لا بريزون شارج في ديك الساعه. كيف ان عاوتاني هاد ليموراجي يمكن لها تبان في الاسبوع الاول او الاسبوع الثاني ما بعد الولاده، وهنا النساء تيكونوا خصهم يكونوا حذرين الى حسوا بواحد السيلان غير طبيعي او حسوا بالسخفه، لازم انهم يستشيروا الطبيب ولا المصحه اللي ولدوا فيها باش يكون واحد رعايه وواحد البريزون شارج ايميديات. من غير هاد لي زيموراجي كاين بعد لو روتور دو كوش ايموراجيك، يعني بعد 40 يوم الرجوع ديال العدسات يكون قوي وتيقدر يعطي بعض المشاكل الصحيه، منها دونك ليتا دو شوك او انخفاض الضغط الدموي. وهنايا كيخص المراه لابد تشوف الطبيب ديالها ولا الحالات المستعجله في الكلينيك في الولدات باش تكون واحد لا بريزون شارج ايميديات. بالنسبه للتعفنات او لي زانفيكسيون دي سويت دو كوش، التعفنات في العامة كتظهر نهار الرابع او نهار الخامس من بعد الولاده. تكون هناك واحد سيلان او دي لوكوري سكون ابل دي لوشي فيتيد اللي عندهم واحد الرائحه ماشي طبيعيه او لا اللون ديالهم غير طبيعي. دونك ولا بعد الحالات كيكون واحد الارتفاع ديال الحراره اللي هاد الاعراض كيخص المراه في الحال توجه للمصحه في الولدات ولا عند الطبيب المعالج ديالها اللي كتبع معاه باش يعمل واحد الفحص ويعطيها الادويه اللي تيخصها. بالنسبه لتخثر الدم او لي ترومبوز فينوز دي سويت دو كوش اللي هما هادو كاين واحد الوقايه، يعني اي مراه ولدات بصفه طبيعيه او بعمليه قيصريه كيخصها ولا بد واحد المجموعه ديال الاجراءات البسيطه، منها لو لوفي بريكوس، منها الحركه ديال الرجلين ديالها، ومنها الادويه ديال لي بارين دو بابو موليكولار من باب الوقايه. بالنسبه للمراه اللي كتكون ولدات بسيزاريان عندها على الاقل 20 يوم ما بعد الولاده كتبقى تاخذ لي بارين دو بابو موليكولار. وبالنسبه للمراه اللي ولدات حتى هي الا كان عندها بعض الاعراض دي فاكتور دو ريسك خصها حتى هي تاخذ هاد الادويه من باب الوقايه. في حاله اذا ما حسات بانتفاخ في الرجل ديالها، هنا كيخصها لابد او ارتفاع في الحراره كيخصها تشوف الطبيب المعالج اللي غيقوم الفحص ديالها ويعمل تشخيص مبكر ديال هاد الحالات اللي تلزم واحد الاستشفاء والادويه في المستشفى. بالنسبه للمشكل الرابع هو المشكل ديال الرضاعه. كيف كتعرفوا بالنسبه للمراه اللي كترضع كيمكن الثدي ديالها يتعرض لبعض دي فيسور او دي كروفاس ديال الماملون اللي كيلزم واحد العنايه وبعض الادويه اللي كنعملوها باش كنخليو ان الحليب يبقى وان البيبي يستافد من الرضاعه. الوغ الالتهابات ديال الثدي كتكون كبيره في لي سويت دو كوش، وتمام التقيح ديال الثدي حتى هو مشكل، او لانفونجيت باغ اكزومبل. هادو كلهم اعراض اللي كيمكننا نشوفوهم في لي سويت دو كوش. بالنسبه للمشكل الخامس هو المشكل المشاكل النفسيه. دونك لي سويت ديال لي سويت دو كوش كيف كتعرفوا كاين عندنا بعض يمكن تكون عندنا ديبرسيون ولا اون بسيكوز دي سويت دو كوش، يعني كيكون مشاكل نفسيه بعد الولاده منها البلو بيبي. الوغ ملي كيكون المراه حامل كيكون كل اهتمام العائله متوجه لها، كيسولوها تيهضروا معها على الجنين وداك الشيء. من بعد الولاده
الاهتمام كيتصب على الطفل، على المولود، وكيكون هنا واحد المراه كتحس بواحد الابتعاد ديال العائله عليها اللي كيسبب لها بعض الاضطرابات النفسيه. وكاين بعض الحالات ديال البسيكوز بيربيرال اللي هما كيستلزموا تدخل طبيب واستشفاء ديال الاطباء النفسيين. هادو هما المشاكل الكبيره، وهناك بعض هذه المشاكل كتبان في اما مباشره من بعد الولاده او في الاسابيع الاولى حتى ل 40 يوم.